ده انجليزي ده يا مرسي، جمله من الجمل الشهيره اللي اتقالت في مسرحيه مدرسه المشاغبين. فلو انت قاعد فاضي تعالى معايا شوف الفيديو ده. هي دي بقى، قول بقى الحاجات اللي مرسي ابن المعلم الزنات اتهزم يا رجاله. ايوه، احوت شمال كده ولا اعمل اي حاجه كده، ولا خش على من هنا، ولا اعمل ايه؟ منز. ايوه يا جدع منز، الله يخرب عقلك يا جدع، والله منز. وانا اقول يا رب ده انجليزي دي يا مرسي. ايوه انجليزي، لكن سلط، جزء منه صح وجزء منه غلط. لو ما فهمتش تعالى موضح لك. دلوقتي عندنا لما نيجي في الانجليزي نجمع الكلمه بنضيف لها اس في الاخر، زي كات كات، ثم بنوصل للكلمات الاستثنائيه او الكلمات الشاذه قليله الادب اللي ما بتمشيش على نظام ثابت، فبنغير شكلها تماما. فمان بتبقى من، ودي الكلمه اللي عليها درس النهارده، مان جمعها من، فهي اصلا جمع.